لا تؤدبه أبدا. من أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبروا إلى الله وإلى رسول من أسس أساس ذلك ولا ألحج له الظلم وجوره عليكم وعلى أشيائكم وبريت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وولاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب له بأحد من خلقك اللهم وادخل علاقة أنصار رسولك وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم إني سلم لمن سالمكم وأهرب لمن أحاربكم وأسلم لمن والاكم وعدو لمن أعداكم فصل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من الجحيم لا يخفف عنهم العذاب وهم في مبلسون براءة من أشياعهم وأتباعهم إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن أحاربكم ولي لمن والاكم وعدو لمن أعداكم فصل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم ويجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب الساري ما طلب الساركم وإمام مهدي ظاهر ناطق